السلام عليكم خوتي خواتاتي اللي منضمين لقناه عائله نصائح حليمه. اليوم جيت نقاسم معكم خوتي خواتاتي واحد المكازا ان شاء الله. غنحط لكم لا فيديو ديالتها اللي هي حلات فيها الحوايج ديال النساء وفيها الحوايج ديال الرجال، فيها مودرن وفيها كلاسيك، وكذلك بوغ لي زوم. هاد المحل السيد مول المحل هذا هو رابع في المحلات اللي كيحل هنا في باريس. هذا المحل هذا اللي مشيت ليه انا اليوم، يعني مشيت ليه على ود هو صديق ولدي، كيف كيقولوا هما يا صاحب ولدي، وقال لولدي قل الام ديالك تجي، قل الام ديالك تجي، قل الام ديالك تجي. مشيت انايا السيمانه اللي فاتت، ضربت دويره في المكازا من بعيد، بان لي داك الشيء زويون. خوتي خواتاتي ما غاديش نقسم معكم واحد الحاجه اللي هي يا غادي نتسبنوها وغادي نتلوحوها، يعني من بعيد كنشوف. ودخلت السيمانه اللي فاتت ودرت هكذا في المحل مع الكمامه ومع داك الشيء ما عرفنيش. ضربت دوره في المحل، لقيت عنده داك الشيء توب دو توب دو توب. عنده حوايج النساء، عنده حوايج الرجال، عنده حوايج الاطفال، عنده المكياج، عنده لي بارفان، عنده لي زاكسسوار، عنده السيكان انا حمقوني، عنده السباديلات، عنده لي بوتين، عنده لي بوت. يعني دخلي تمايا عنده كل شيء. عجبتني لا كاليتي، عجبتني ديك ليميتاسيون. مثلا هذا المونطو هذا اللي كنسميه انا يشكل الجلابه، هادو كانوا خرجوا خوتي خواتاتي لا تعقلوا، كانوا خرجوا عامين هادي، ولكن خرجوا في لا غام ديالهم الحقيقيه اللي هي غاليه. انا هادي عامين كنت بغيت ناخذو هادي عامين، ولكن ملي قالوا لي البنات اللي كنت خدامه معاهم في الصيدليه بشحال خلصوه، قلت لا ما يمكنش ليا. اذا هاد المحل خرجوا ليميتاسيون ديالتو، وليميتاسيون ديالتو ما نقولش لكم عليها عجيبه. خوتي خواتاتي غادي نلبسو وغادي تشوفوه عليا فيه 3 ديال الالوان، وان شاء الله لا فيديو ديالت هاد المكازا غادي نحطها لكم، اللي انايا خديت من عنده هاد 3 ديال الحوايج اللي غادي نوريهم لكم وما خلصتهمش. وخديت الخطيبة ولدي، خديت ليها اللي ما غاديش نوريهم لكم، خديت ليها وكذلك الساك ديالها اللي غادا تجي تديه اليوم. لا كاليتي ما نقولش لكم عليها. يعني عجبني داكشي عنده بزاف، وعجبني واحد المونطو عنده، وعجبني واحد الساك عنده. وقال لي نورمالمون اي حاجه عجباتك جيبيها وحطيها هنايا. انا فهمت ديك الساعه بين ما اي حاجه عجباتك جيبيها وحطيها هنايا، فهمت بين ما غادي يعمل ليا تخفيض. ملي فيلميت المكازا وتكلمت على المنتوجات اللي عنده، وتكلمت على الثمن، وتكلمت على الكاليتي، وقلت لكم شحال فيهم ديال القطن وشحال فيهم ديال البوليستيرين، وتكلمت لكم على كل شيء. ملي وصلت لاكاس قال لي نو ما تخلصيش، قال لي الا نتخلص منك حطي الحوايج وسيري الله يعاونك. اذا خديت هاد الحويجات هادو اللي غنوريكم دابا كادو، ولا فيديو ديال المحل ديالو ان شاء الله غادي ننزلها لكم. غادي نلبس هاد المونطو هذا اللي هو يا خفيف، صبني وعلقي في السانتر ولبسي. حاجه اللي نقول لكم خوتي خواتاتي غادي تستغربوا، انا المونطوات والسيكان ما عمرني سديتهم، ما كنسدهمش. المونطو والساك ما كنسدوش، ديما عندي واخا تكون 20 تحت الصفه ديال البرد، المونطو ما كنسدوش. بقات هذيك هي عادتي. غادي نلبس هذا وغتعطيوني رايكم، وإلا بغيتوه يبان خوتي خواتاتي، وبغيتوه يعطي يعني كيف كنقولوا لا فالور ديالو، وهو تعملي ليه اوني شارب في الحمار، ولا تكوني لابسه تريكو في الحمار. حاجه اللي نقول لك ما تلبسيش معاه تريكو في الكحل، غادي يطيح ليه من لا فالور ديالو. ولبسي معاه تريكو في البيض، لبسي معاه تريكو، ولا بغيتي تقتليه كيف قلت لك لبسي اي تريكو بغيتي تلبسيه وعملي معاه اوني شارب
في الحمر، وانا جبت الصاك ديالي الحمر اللي شريت من لابغوكونت وغادي نعملو معاه وغادي تشوفوا المنظر وبقاو معايا وما تمشيو فين. ها نتوما خوتي خواتاتي غادي نبعد واحد شويه. ها نتوما الكميمات ديالو عاملين هكذا، يعني تقولوا لوريجينال ديال هذاك ديال هذيك لاغام ديال المونطوات اللي هي كيتباعوا بثمن غالي. عنده وكذلك الجيوبه، جوج ديال الجيوبه عامل هكا. هنا من التحت لا ميم شوز خوتي خواتاتي، عاملين ليه ديك البوندا كحله بحال لوريجينال، وهو يا غير كيف كنقولوا لو جينيريك ليميتاسيون ديالتهم، ولكن ليميتاسيون اللي كيف كنقولوا ملي كناخذ انا ايميتاسيون ديال الطاليان كيحلفوا عليها الناس بما راها فغي. هادو غزالين. الوغ اختي العزيزه شوفي ملي غادي نعملوا معاه ساك في الحمر، شوفي المنظر اللي غادي يعطي. شتي شوفي المنظر اللي غادي يعطي. ودائما دائما اختي العزيزه الكتاف يكونوا مليوحين اللور. الكتاف ديما الكتيفات شنو وينتي اجي معايا. ديما اختي العزيزه الكتاف يكونوا مليوحين اللور، وزيري كرشك ملي تكوني كتمشاي راها رياضه، يعني كتمشاي الكتيفات اللور وزيري كرشك. وهانتي الحمر كيفاش غادي يردوا. راه ديجا هما ملي خرجوا هاد المونطوات، راه السيده اللي عملات يعني مانكاه في ديك الوقيته بيهم كانت هازه صاك حمر وكانت لابسه صنداله ديال الطالون في الحمر. المونطوات تباعوا طاروا. فوالا اختي العزيزه، دابا غادي نلبس لكم الثاني اللي هو يعجبني حمقني، بقاو معايا. فوالا هذا خوتي خواتاتي، هذا هو اللي خديته ديال الطيح نازل حتى لتحت ديال الشتوى. هاد الموديل حتى هويا كاين الاصلي ديالهم اللي هو غالي، ولكن خرجوا لو جينيريك ديالو. لقيتو جابهم، داكشي علاش قال لي جي نهار الحد. يعني كنقول لكم هنايا لا كابوش، هنا عندو واحد لاسير لا كابوش. خوتي خواتاتي عندك السنسله الا بغيتي تحيدي لا كابوش تحيديها، انا كنخليها كتعطي واحد المنظر. كاينين صديفات وكاينه السنسله، وكاين واحد المنظر اللي فيهم زوين. هذاك هو اللي هاد المونطوات في ديك الوقيته، يعني اش نقول لكم، هذه واحد 3 سنين ملي خرجوا عملوا بوم. وهو لتحت ديال المونطو، لتحت ديال المونطو ها نتوما محلول في الجنب، ماشي في الجنب، جات ورا الظهر لتحت. عندك حله هنا وعندك حله هنايا، غادي نلبسو ونوريه لكم. فوالا خوتي خواتاتي، خديت هذا هانتوما الكميمات. هانتوما عنده السميطه. السميطه انا ما كنستعملهاش، على ود قلت لكم انا ما عمري سديت المونطوات ديالي. هنايا خوتي خواتاتي هانتوما كتشوفوا هنايا، هذه هي الحله اللي قلت لكم عليها. ها هي هذه هي اللي زوينه، ها هي جات، ولكن ما جاتش في الجناب، جات هنايا غزاله عجيبه عظيمه، مع ساك كحل، مع ساك حمار، مع يعني السيكان عندي في الالوان. تهزيه مع ساك هكذا، تعملي اوني شارب، ديما اوني شارب لو مونطو. وكيف قلت لك اختي العزيزه، المونطو يكون كيف ما كان، ديما كتافك تلوحيهم اللور، وديما تزيري الكرش ديالك. وبالاخص ملي تكوني كتمشاي، راه بحال رياضه، انت كتمشاي كتافك اللور والكرش ديالك يعني مزيره. كيف كتشوفوا الممثلين خواتاتي والناس اللي كيعملوا عارضات الازياء،
شنو هي اول حاجه كيعلموها وكيركزوا عليها، وهو كيف كنقولوا ملي تكوني واقفه ما تكونيش واقفه هكا، يعني تكوني ديما واقفه هكا. انا هاد الطبيعه خديتها صافي، تكوني واقفه هكا. وحتى الناس اللي كيكونوا غاديين معايا حتى كنضربهم في الدار ديالهم، كنقول لها لوحي كتافك اللور، يعني الكتاف ديما اللور والكش مزيره. ما نعملوش ديك المشيه ديال لا، تمشاي لوحي الخطوه ديالتك، الكش تزير والكتاف يتلاحوا اللور، وفي نفس الوقت راكي بحال كتعملي سبور. يعني هذا انا عجبني، حمقني، ما نقولش لكم عليه، عجبني على ود. عندي المونطوات، ولكن هذا جا طايح نازل خوتي خواتاتي. هنايا خوتي خواتاتي غادي نقول لكم شنو خديت عنده. خديتهم ليا، ها نتوما غتشوفوهم. خديت طوينكات اللي الحقيقه بغى يعطيني بزاف د الحوايج وتحرجت، قلت ليه لا. خديت عنده هادو، ما نقولش لكم فين هنايا، ما كيبانوش مع الاسف، غزالين. عرفتوا فاش فكروني في دوك الطوينكات ديال البلاد ديال زمان. خديت عنده هادو. فوالا خوتي خواتاتي، المونطو ملي تدخلي من على برا اختي العزيزه، ولا لا فيست كيف تدخلي على برا، تاخدي السنتر تعلقيها في السنتر، ولو تعلقيها غير في الدخله ديال الباب، تعلقي في البلاكار. انا كنعلق نوحلهم في البلاكارات. ما تجيبيش المونطو ديالك وتلوحي لي الشخب ديالك وتلوحي ساكك وتلوحي، لا، نحط ساكي، نحط فيه الكمامه، نحط فيه دوك الحوايج اللي هما خاصهم يكونوا في الساك، وناخذ سنتر نعلق فيه المونطو ديالي ونوحلو في اي بلاصه. وكيف قلت لك دائما اختي العزيزه، راه المراه ملي كتكون كتمشى وهي متكيه غاده هكا وثقوا بيا الى الانوثه ديالتها كتمشي ليها. ملي كتكوني ما شاء الله يعني كيف كنقولوا متاكده من نفسك، وكتلوحي كتافك اللور، وكتزيري كشك، وكتزيري واحد البلاصه، كنتمنى غادي تفهموها. وانتيا غاده كتقداي، غاده كتعملي بزاف ديال الحوايج، راها كتسمى رياضه. الكش كتدخل، الكتاف كتولفي عليهم هكا. انا ملي كنكون مع شي حد، قلت لكم انا ملي كنكون مع شي حد خارجه معاه، يا ويلو يعمل هكذا، كنعمل ليه طف في الدار، كنقول ليه لوحي الكتاف اللور، لوحي كتيفاتك اللور، لوحي الخطوه القدام، زيري كرشك وتمشاي اختي العزيزه. كنتمنى هاد المشتريات، ماشي مشتريات، هديه من محل اللي هوايا خديت لمرات ولدي داكشي كيحمق. ان شاء الله غادا تكون مراته، هي خرجت ليا. الخطيبه ولدي خديت ليه هذاك الشيء كيحمق وما خلصت حتى فرانك، والمكازا غادي نحطها لكم ان شاء الله. الا حاجه وحده اللي ما عجبتنيش عنده غادي نقولها لكم ان شاء الله من بعد، ولكن قلتها ليه قال لي ما رديتش البال. اذا غادي نحط لكم الفيديو ان شاء الله ديال المكازا. عملوا لايك ولو بارطاج، والنيميرو التليفون راه ديما كاين في القناه. ما تنسوش خوتي خواتاتي تخليوا لي التعاليق واللايك. احبكم في الله، كنقاسم معكم كل شيء. ودابا غادي نمشي نكمل الخياطه ديالتي. على ود البارح تقادا ليا الخيط، مشيت جبت هذا باش نكمل لي غيدو بالغيدو. احبكم في الله، والسلام عليكم. عليكم.